قليل من الضمير مع فريهان الحسن وجريدة الغد. أشخاص إيجابيون مبدعون متفوقون يعيشون بيننا، ولعل ما يزيد قيمة إبداعهم هو أنهم من ذوي الإعاقات. هم يسعون لتجاوز الصعوبات والآلام، يقاومونها بشجاعة وتحدي وأصرار، سعيا للتقدم نحو المستقبل بثبات. يؤكدون أن الحياة مهما سلبت منهم إلا أنهم راغبون بإرادتهم وأصرارهم على تحقيق حياة أفضل يساعدهم في ذلك إيمان المجتمع بهم وحرصه على توفير بيئة آمنة لهم. هؤلاء استثمروا تجاربهم الشخصية والقاسية، وهم على استعداد أن يحولوها إلى طريق أمل ونور تساعدهم على طي العقبات، ليثبتوا للجميع أنهم لا يختلفون عن غيرهم، بل لديهم إمكانات ضخمة تنتظر أن تجد مساحتها في مجتمعهم الكبير. ولكن يبدو أن كثيرا منهم يشعرون بالخذلان من مجتمعهم بعد أن انتظروا الفرص التي تستثمر مهاراتهم وقدراتهم وتدعمهم لبلوغ طريق النجاح والأمل بالحصول على وظيفة تؤمن لهم متطلبات الحياة. والسبب أن كثيرا من أصحاب العمل ما يزالون لا يؤمنون بقدرة تلك الفئة على رفض السوق بالخبرة والكفاءة أو إحداث تغيير من نوع ما. في التقرير الذي نشرته الزميلة رانيا سرايرة مؤخرا في الغد تحت عنوان حقوق ذوي الإعاقة في العمل، أقوال لا تعززها الأفعال، والذي يتحدث عن فعاليات الندوة القومية حول تفعيل حقوق الأشخاص ذوي الإعاقة في ظل الاتفاقية العربية، أكد خبراء ضرورة إعادة صياغة المادة 13 من قانون العمل الأردني الخاصة بضمان حق ذوي الإعاقة في العمل وتعديلها بما يضمن تطبيقها بشكل فعلي على أرض الواقع. هذه المادة تلزم صاحب العمل بتشغيل ذوي الإعاقة، لكن المشكلة تكمن في أنها مرتبطة بمادة أخرى وردت في قانون حقوق الأشخاص المعوقين تشير إلى ضرورة وجود بيئة في العمل تسمح بذلك، والتي عادة ما تشكل ذريعة لصاحب العمل لعدم تشغيل ذوي الإعاقة. رغم المطالبات المستمرة بأهمية توفير فرص عمل لأصحاب الإعاقة ونص القانون الذي يلزم مؤسسات القطاع العام والخاص والشركات التي لا يقل عدد العاملين في أي منها عن 25 ولا يزيد على 50 بتشغيل عامل واحد من الأشخاص المعوقين، وإذا زاد عدد العاملين في أي منها على 50 تخصص ما لا تقل نسبته عن 4% من عدد العاملين فيها. إلا أن أصحاب العمل ما يزالون يتهربون من توظيفهم، بما يبرز أشكال التحيز والممارسات السلبية والوقوف في وجه اندماج هؤلاء الأشخاص. الكثير من أرباب العمل يلتفون على القانون ولا يبدون استعدادهم لتعيين ولو بنسبة قليلة من ذوي الإعاقة، ما يشي بتنصل واضح عن دورهم ومسؤوليتهم الاجتماعية اتجاه فئة بأمس حاجة لهم لإبراز مكامن قوتهم. سأعود قليلا للوراء حينما قررت رئيسة التحرير الزميلة جمان غنيمات قبل عامين تبني قضية الفتاة الكفيفة ربى الرياحي وتعيينها صحفية في الغد في دائرة حياتنا لأنها آمنت بها. ربى فتاة حاصلة على معدل 90% بالتوجيه وتقدير جيد جدا، تخصص لغة عربية من الجامعة الأردنية. هي اليوم من أكثر الزملاء إبداعا لأنها تحدت نفسها، ومع الأيام استطاعت أن تثبت للجميع أن بداخلها منجما من التميز، وها هي الآن تخط كتاباتها الجميلة بلغة مرهفة وإحساس صادق بعد أن أصبحت مقالاتها إضافة نوعية في الملحق ولها قراؤها ومحبوها. ونحن الآن نستلهم الأمل من قوة عزيمتها وثقتها بنفسها. تجربة الغد مع زميلة ربى التي كانت لها بصمة نوعية تعيدنا لأهمية استثمار القوة الداخلية والقدرات الكامنة لدى فئة ذوي الإعاقة، وأن يؤمن بهم أصحاب العمل بمنحهم فرصة حقيقية علهم يحدثون التغيير من أماكنهم. هم بيننا بكل الأحوال ليسوا عبئا وعالة على المجتمع، لأن بإمكانهم أن يصبحوا جزءا من دائرة الإنتاج والعطاء. القرار بالنهاية للحكومة والمجتمع، وقرار إنعاش حياتهم بأيديكم، فماذا تختارون؟ الأمر بحاجة لقليل من الضمير.